مزبوط، هدول مراقبين مدخل القناية. لك ابو العز كرمال الله كثير ضرورية الليلة فوتك على الحارة. ايه ضرورية عبدو ضرورية، بدي فوت شق على امي. هدول مقدور عليهم، نقدر ناخذهم غدر. أنا بقول إذا طخينا عليهم وقتلناهم هون حيعرفوا إنه هذا المدخل بنخش فيه على الحارة، مش هيك أبو يوسف؟ كيف بده يفوت معتز وهم مبلقين هون؟ هذه بسيطة يا أبو يوسف. معتز أنت بتبقى هون وإحنا بنشغلهم، ولما بيروحوا من هون بتركض ركاض وبتدخل على الحارة، وقبل أذان الفجر بساعة إحنا بنفتح لك الطريق، ولما بتسمع صفيرة بتطلع، فاهم؟ هذا المعروف ما رح انسى لكم اياه بكل عمري يا شباب. وكل الله يا رجال. الحقوني يا رجال. بأمان الله.